ايه اللي بيحصل لما بنحس اننا وقعنا من مكان عالي واحنا نايمين وفوقنا مره واحده قبل ما نتكسر 100 حته؟ العلماء والباحثين سموا الموضوع ده اهتزازات بدايه النوم، ودي حاجه لا اراديه بتحصل لك في المرحله الاولى من النوم، اللي هو انت لسه يا دوب نايم وفجاه تحس انك وقعت من فوق برج بتاع 10000 دور. انا معرفش انت ازاي بتطلع المسافه دي كلها الصراحه، لا والابشع من كده انك بتنط. ما شفتش كده في حياتي. لكن كوكب الارض مش عاوز يخسر واحد من عظماء الكوكب، فعشان كده بتنطفت فجأة وبتصحى مخضوض. لكن في الحقيقة الكام ثانية او وقت الحلم في كام حاجة كده بتحصل لك، زي ان درجة حرارة جسمك بتقل ودقات قلبك بتبتدي تبطأ. بعد كده عقلك الواعي بيفقد السيطرة بشكل تدريجي على عضلات جسمك، وبعدها بدون احساس عضلات جسمك بتبتدي تنكمش وجسمك بيبدأ ينمل، فبيهيأ لك حلم صغير زي انك مثلا بتقع من فوق برج او عمارة، لانك بمنتهى الوضوح كنت هتموت. فجسمك بيقول لك اصحى يا عم اصحى، الكوكب لسه محتاجك، وانا كمان محتاجك الصراحه لاني بحبك جدا والله. وبعد ما تعمل لايك وفولو، لو في حاجه عايزنا نتكلم عنها اكتبها لي في الكومنتات. في مسلسل ما وراء الطبيعة ناقشوا حاجة غامضة جدا بالنسبة لناس كتير، وهي الجاسوم أو المعروف بظاهرة شلل النوم. وأي حد بيجيله الجاسوم حرفيا حياته بتبقى متدمرة نفسيا، وده لأن الشخص أصلا بيحارب في حاجة مش متشافة وبتضغط على صدره بصورة مرعبة جدا، فبيفضل يقاوم فيها لحد ما يصحى. وساعات الشخص مش بيبقى صحي أصلا، هو بس هرب منه أو بيتهيأله إنه صحي، فلا إما يصحى مخضوض بعدها لا إما يدخل في معركة تانية مع الشيء ده. والغريب والمذهل في الموضوع ان العلماء لحد النهارده معرفوش يخترعوا علاج للحاله دي. فبجد اي حد ما بيجيلوش البتاع ده يا بخته. وهسيب لكم في الاي هنا فيديو كنت عامله عن الجاسوم بشكل اوضح من فتره، ممكن تتفرجوا عليه بعد الفيديو. في ناس بتسأل ليه الهرم الأكبر بالذات من عجائب الدنيا السبعة؟ مش بس شكل الهرم ولا طوله ولا حتى حجمه، هو المحير والعجيب للناس ومخليهم هيموتوا ويعرفوا أسراره وحاجات تانية كتير مش كل الناس تعرفها. فعاوزين بقى اللي ما يعرفش يعرف عشان يحتار شوية هو كمان. بص يا سيدي، الحجر الواحد في الهرم وزنه ما بين 2 طن ل 15 طن. عدد أحجار الهرم حوالي 2 مليون و600 ألف حجر. طب سيبنا من كل ده، ارتفاع الهرم 149 متر و4 من عشرة، ناطحة سحاب حوالي 48 دور. طب بص على الحتة اللي جاية دي، وزن حجر الجرانيت اللي على سقف حجرة الملك حوالي 70 طن. طب دي طلعت فوق ازاي؟ متخيل 70 طن؟ النقطة اللي بعد كده، ارتفاع الهرم 149 متر و4 من عشرة، والمسافة بين الأرض والشمس 149.4 من عشرة مليون كيلو متر. معقول دي مصادفة؟ مكان الهرم في النص بالظبط بالنسبة للقارات الخمسة. ممر الدخول للهرم بيشير للنجم القطب الشمالي، دهليز الداخلي بيشير لنجم الشعرى اليمنية. طب نقول شوية حاجات كمان بعد ما تعملوا لايك للفيديو. لو جبت حتة لحمة وحطيتها في حجرة الملك، حتة اللحمة تنشف بس ما تعفنش. اقول لك على واحدة كمان، لو جبت موس حلاقة بارد وسبته عدد معين من الساعات بيرجع حاد تاني زي الاول. مش هطول عليكم بقى، لو عايزين جزء تاني قولوا لي في الكومنتات. لو جينا نبص للصورة دي، ناس هتقول انه شخصية ناجحة، وناس تانية هتقول انه شخص فاشل. ناس هتقول انه يستحق المكانة اللي هو فيها حاليا ووصل لكده بمجهود وتعب وسهر، وناس تانية هتقول انه فاسد وبيبوظ الشباب. والمكانة اللي هو وصل لها دي وصل لها بالحظ. وفي وسط ده كله محمد رمضان اصلا مش منتبه للاتنين، ومكمل في الطريق اللي هو اختاره، مكمل في الطريق اللي هو بيحبه، مكمل في الشيء اللي هو لقى نفسه هيبدع فيه. انا ولا بنتقد محمد رمضان ولا حتى بمدحه ولا حتى بتفرج على اعماله، يمكن اخر حاجة شفتها له كان مسلسل الاسطورة، لكن ما اقدرش انكر انه شخص ناجح. ده انا هيتحفل عليها تحفيل. عاوز اوصله لك ان كل واحد فينا فعلا جواه قوه روحيه، لما بتكون عايزه تطلع بتطلع. شوف انت بتعرف تعمل ايه واعمله، مش شرط مجال الفن والتمثيل، يمكن ما بتعرفش، لكن اكيد في مكان معين لو اتحطيت فيه هتبدع وهتبقى احسن من مليون محمد رمضان. شاب متهور جدا في السواقه، في يوم ركب معاه راجل كبير كان شغال سواق نقل تقيل طول المشوار، والراجل ساكت ما فتحش بقه. اول ما وصلوا الراجل الكبير ابتسم للشاب وقال له يا ابني انت بتسحب كتير من رصيد الستر. فالشاب مش فاهم فساله يعني ايه. الراجل قال له اوعى تكون فاكر انك وصلت مشوارك بشطارتك في السواقه، انت وصلت مشوارك لانك لسه عندك رصيد من ستر ربنا، وهو ده اللي منع عنك غلطه مش مقصوده من سواق ماشي جنبك على الطريق. وده رصيد زي رصيد البنك كده، لو مش محتاجه لحاجه مهمه وطارئه ما تسحبش منه. وفروا الوقت، ممكن فعلا تكون محتاجه بجد، ولو الرصيد ده وصل لصفر ساعتها اصحابك وحبايبك هيقولوا لا حول ولا قوه الا بالله. الشاب خاف على نفسه جدا وسال الراجل طب الرصيد ده بيجي منين ونعرف ازاي هو قد ايه؟ الراجل قال له مش هتعرف، ربنا بيكرمنا كلنا كبشر برصيد من الستر لكن بنسب مختلفه، والرصيد ده بيكون ببلاش في الاول وما بتعرفش الا لما يخلص، لكن ممكن تحاول ما تستهلكوش الا في الضروره، وممكن كمان تحاول تزوده. فالشاب ساله تاني ازوده ازاي طيب؟ الراجل قال له انك تمشي في هدوء وتأني بحيث انك ما تسببش لاي سواق تاني ماشي جنبك اضطراب او اذى، او انك مثلا تقف وتعدي واحد ماشي على رجله بامان، وممكن بانك ترفع ايدك باعتذار لو صدر منك غلطه في السواقه للسواق اللي وراك، انك في الزحمه لو حد بيحارب عشان يعدي احسن الظن وعديه ممكن يكون وراه مصيبه. كل ده بيعبي حصاله الستر بتاعتك، واي استياء منك من واحد وراك او قدامك بيسحب منها، والله اعلم رصيدك ده قد ايه. طب لو قسمنا على كده في كل جوانب الحياه مش السواقه بس، تفتكروا الحصاله دي فيها قد ايه؟
الصيادين اليابانيين اكتشفوا ان السمك في البحر بيبقى في حاله حركه مستمره، لان بكل بساطه لو ما اتحركش هيتاكل، وبالتالي طبعا الدوره الدمويه عنده كانت شغاله بشكل كويس، وده اللي بيخلي طعم السمك حلو. اما السمك اللي بيبقى في الخزان فبيبقى في حاله خمول، لان مفيش سبب يخليه يتحرك. فعشان يحلوا مشكله نقل السمك ويبقى طعمه حلو، قرروا انهم يحطوا في كل خزان ناقل للسمك سمكه قرش صغيره، بحيث انها تطارد السمك فيبقى على طول بيجري من سمكه القرش. شايف واحد عبقري دلوقتي بيقول لي ان سمكه القرش هتاكل شويه من السمك، لكن خلي بالك ان باقي السمك في النهايه هيوصل طعمه طازه. القصه دي بقى فيها عبره كويسه جدا، وهي انك كانسان لازم تدور على دافع يخليك تتحرك، حتى لو كان الخوف. ممكن الخوف من المرض يخليك تاكل اكل صحي وتلعب رياضه، ممكن الخوف من الاحتياج المادي يخليك تهتم بشغلك وتطور من نفسك. المهم انك ما تخشش في الكومفورت زون وتسترخي، لان ده هيجي على دماغك دايما. المهم انك تلاقي دايما سمكه القرش اللي تحركك لقدام. وفي رايي الشخصي اهم سمكه قرش ممكن تقابلها في حياتك هي خوفك من انك تبقى انسان فاشل.